السلام عليكم. حبيبي عليك صدرك هينزل. والله لا نزل. صباح الخير مساء الخير حسب التوقيت. انا تقريبا كده بقالي مريح حوالي اسبوعين او اكتر. قطع كل حاجه بقى، تمرين، سبلمنتس. حتى تعمدت ان انا ما اكلش كويس علشان ايه؟ اخسر ماسلز، عايز اخف الحمل شويه من على المفاصل والاوتار والدنيا عندي ما كنتش الطف. فقلت اخدكم بقى معايا من بدايه الرحله، من اول ما فاهم، من اول يوم هعمل فيه ورم اب. فالنهارده ان شاء الله هلعب الابر كله، هلعب الجسم اللي فوق كله، هاخد من كل عضله حركه او حركتين على حسب ايه؟ حجم الحركه، على حسب حجم الحرق. فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم يحرق ميتين الانسان. الواحد نايم على نفسه، والله ما شايف قدامي النوم والاكل حاجه استغفر الله، سالب 3 من 10 بالاخص النوم. انتوا عارفين النهارده انا نايم الساعه 3 ونص، 12 ونص بالليل، صحي الساعه 4 ونص. يا والله 4 كمان، و4 ايه؟ بصحى على كابوس. يعني بصحى على كابوس بيفكرني على كابوس بيفكرني انا مش مركز في التسخين، حتى التسخين مش مركز فيه. صح على كابوس. عارف انت لما بيجي لك رساله كده تفوقك، اللي هو اهتم بدينك شويه. فقلت يعني طب ده اتس اوكي، يعني دي حاجه حلوه جدا. فالموضوع لطيف بصراحه. طبعا بص، مش عارف هيبان ولا لا، بس المرونه دي انا اكتسبتها الفتره الاخيره، ما كانتش موجوده كده. يعني انا كنت باجي الف يقف معايا هنا، دلوقتي بقى بيقف معايا ورا شويه. انا طول عمري بعاني من المرونه السيئه. طبعا الموضوع ده جديد عليا، ان انا اصور الفلوجات وانا بتمرن ومحدش بيصورني وكده. فايه يعني، نتقبل بعدين، دي تجربه جديده يعني. مش عايز انتقادات ولا انتقد، اتس اوكي، ما يفرقش معايا. طبعا انا كل ده بسخن. انا اهم حاجه عندي ان انا اسخن، يعني أنا متعمد ان انا اطول لك وقت التسخين علشان تهتم بيه. التسخين عندي اهم ما يكون يعني، لان انا بحاول ان انا اهيئ الجسم والمسلز والاوتار والمفاصل للمجهود اللي هي رايحاه. انا بحب جدا اسخن لابعد مدى ممكن، ما بحبش اثر خالص نهائي على التسخين بتاعي. طبعا انا بقص لك جدا من التسخين. التسخين باخد فيه من 10 ل 12 دقيقه اقل حاجه، يعني اقل حاجه. ده طبعا غير الورم اب بالكارديو اللي انا خدته. يعني انا اول ما طلعت خدت 5 دقائق على سرعه 5، اعلي ضربات القلب، بعدها ابدا ايه؟ اسخن. وطبعا هيجي واحد يقول لي ايه ده يا كوتش انت خسيت جامد ومش عارف ايه. بص يا حبيب قلبي، بقول لك بقالي اسبوعين ما بتمرنش وما باكلش كويس وما باخدش سبلمنتس وكمان ما بنامش. فانا مش خسران ماسلز، اوكي يمكن خسرت نسبه من الماسلز صغيره، وبالاخص احنا طالعين من رمضان. انا في رمضان بخس جدا. انا حاولت بقدر الامكان ان انا احافظ. مش دي القصه. القصه فين؟ يعني انت بس لما بتقطع فتره وبترجع، انت بتبقى خسران بام، بام، مش الماسلز كلها. مش خسران جزء من الماسلز. في ناس كتير بتعدي عليا تقول لي الموضوع ده، تقول لي انا بقالي 3 4 5 شهور، 3 4 5 شهور انا بتمرن، واقطع اسبوعين احس ان انا ما بتمرنش. لا، انت كل خسران بام، بروح اتمرن يومين بالظبط هتحس ان انت رجعت زي ما انت. كده عملته باوزان خفيفه، بس انا ما عرفتش ان اصوره لكم، علشان بس في ناس وكده. انا اصلا طالع فوق اكتوبر، المفروض لو عايز اطلع اصور اطلع بدري، بس انا ما عرفتش اطلع بدري. انا اصلا طالع النهارده، ما كنتش مركز ان انا هتمرن النهارده، بس حسيت ان انا نايم خالص ومش قادر مش قادر اشتغل حتى. بقول لازم اتمرن علشان افيد اقدر اشتغل. طبعا اكيد في فيديوز كتير هتتقطع بسبب ان في ناس كتير بتعدي من الكاميرا، وانا مش عايز اي حد يطلع خالص، حد يزعل. يعني اكيد مش هاخد الاذن من كل واحد يظهر في الكاميرا ان انا هطلعك معايا، فاهم؟ وهنا بقى كان المايك فصل وانا ما خدتش بالي. فتعالى ايه بقى،
ندردش شويه واشرح لك احنا هنعمل ايه. بص انا عايزك تركز معايا قوي في الاداء، واخد بالك ان انا بركز تحت ثانيه او اتنين. ده بيركز جدا معاك في لوح الكتف وبيقلل جدا الاصابات. بص ركز قوي ان انت تعمل الاطاله توصل للاخر، وتيجي تحت تقفل جدا على جزء لوحين الكتف. ده هيفرق جدا معاك في التمرين. دايما ركز ان انت تقدر تلعب. دايما ركز في الموضوع ده ان انت تلعب، انك تركز في التكنيك. ركز على التكنيك الكويس البيرفكت، انك توصل لاقصى مدى في الحركه الايجابيه واقصى مدى في الحركه السلبيه. ده بيفرق جدا معاك. طب اركز امتى؟ اركز في الاوزان الخفيفه او في اول مجموعه تاني مجموعه، علشان في التقيل صعب ان انت توصل لاعلى رينج اوف موشن للكتف او للمفصل بتاعك. طبعا وهنا كنت انا وقفت، كنت بدات اتكلم بس مش، انا مش سامع أنا كنت بقول ايه ولا شايف انا بقول ايه. اتس اوكي. تقريبا لا، ما كنتش بتكلم، تقريبا كنت قاعد بفكر بقول احنا عايشين ليه. فاهم؟ عارف انت قعده البوس اللي انت بتبقى قاعد كده اللي هو انا ايه اللي جابني هنا. فكنت باخد نفس، كنت باخد نفس. بمناسبه النفس، عايزك تاخد الراحه بين المجاميع من 45 ل 60 ثانيه. في ناس كتير قوي بتهمل الموضوع ده. وده كان تاني شكل معايا انا لعبته النهارده، اللي بركز فيه على الميدل باك، على العضلات اللي في النص اللي هو الميدل ترايبيزيوس، واللي بتركز معايا بتشغل معايا الرومبويد المهم الميدل باك، العضلات اللي ايه، اللي في وسط الظهر. برضه كنت انا مركز التمرين ده على الابر عموما في الظهر عندي. ركز برضه نفس الفكره بالظبط، ان انت تقفل لوح الكتف ورا، لوحين الكتف يلمسوا بعض ورا. ده بيقلل جدا معاك الاصابات، لان في ناس بتشتكي من العضله دي جدا لان انت سايبها ضعيفه. وده برضو كان نفس الفكره كانت نفس الفكره ان المايك كان لسه قاطع وانا مش واخد بالي، كان فاصل. هنا كنت انا قاعد بقول لك ان انا في فيديوز كتير هتتقطع لان في ناس كتير بتعدي منها. ده حاجه. الحاجه التانيه كنت بقول لك ان انا ما عنديش وقت ان انا اشرح لك كل التمارين، لان انا اصلا يا دوبك واخد وقت البريك بتاع التمرين بتاعي، فانا ما عنديش وقت ان انا افضل اشرح لك حركه حركه. لكن انا ركز معايا على الاداء الحركي. انا بحاول بقدر الامكان ان انا اصور لك الاداء البيرفكت بتاعي، وبفهمك ان احنا في الورم اب في التسخين، لان في ناس كتير لسه مريحه من وقت العيد. فانا حابب اقول لك ان انت مش محتاج ان انت تشيل اوزان تقيله. انت اهم حاجه انك تلعب بالتكنيك المظبوط. خلي بالك اللعبه دي كلها قايمه على الاداء الصحيح. لو انت بتلعب بالاداء الصحيح فصدقني انت مش هتحتاج خالص الاوزان العاليه. هتلاقي نفسك متجنب الاصابات، هتلاقي نفسك بتعمل ماسلز كويسه، وهتحس انك بتتمرن بجد. وهنا كنت داخل المجموعه الثانيه تقريبا نفس الاداء بالظبط، انك انت بتقفل لوحين الكتف على بعضهم. احاول ان شاء الله ان انا اكتر شويه في السلسله دي. في ناس كتير قوي طلبت مني الموضوع ده، كنتش عايزينك تشوفك وانت بتتمرن، عايزين نشوف الاداء الصحيح، عايزين نشوف ترتيب التمارين عشان نقدر نتمرن زيه. فانا كنت بحاول اعمل كده قبل رمضان. طبعا في رمضان نو واي نعمل كده اكيد، في رمضان بنتمرن بالليل، فا اوكي. اهم حاجه ان احنا بدانا في السايكل ده او في السلسله دي. ما اعرفش ليه كل شويه المايك يفصل. تقريبا السوكت نفسه في حاجه. حتى اول مره بقى في غلطات كتير هتحصل. دايما اول حاجه اول مره كده انت بتتعلم منها. لما اقعد بقى منتج واشوف هتعلم منها. يعني انا كنت بقول لكم في الفيديو اللي قبله ان اللايف ان المايك نفسه فصل، ما اعرفش فصل من امتى. المفروض ان انا كنت بصور لكم اول تمرين الصدر اللي انا هلعبه. الفكره بقى ان انا اصلا مسجل ما ضغطتش تسجيل يعني يعني الضحك كله انا اصلا ما ضغطتش تسجيل. ففي حد كلمني هنزل بس اديله حاجه وهطلع تاني وهنكمل تسجيل. يلا الحمد لله خلصت وطلعت اكمل تمرين. يا رب معدي قطع لي تاني بس.
هنا بقى هنا بقى المايك ما كانش فصل، هنا الراجل نفسه اللي كان بيصورني هو اللي كان بيتكلم في التليفون. فاضطريت ان انا اقطع الصوت عشان انا اعرف اكلمها. ركز معايا في الاداء، حاول ترجع لحد ايوه شفت انا برجع لحد فين، لان هي عضله الصدر بتستفاد من الحركه دي وانت كتفك ورا مش لقدام. بشوف الناس انها بتركز انها تقفل اللي قدام، انت لما بتقفل اللي قدام مش الكتف اللي شغال، مش الصدر اللي شغال، ده الكتف الامامي والتراي اصلا، لكن الصدر بتاعك هيشتغل وانت ورا في الرينج اوف موشن ورا. وهشرح لكم الموضوع ده اناتومي بعد كده اكتر. عندك هناك كابتن ياسين، تعالوا بقى ايه ندردش شويه كده وانا بعمل اطالات بعد التمرين. انا جسمي متكسر قوي. بصوا بقى بالنسبه بصوا بقى بالنسبه طبعا انا ما لحقتش اصور باقي التمرين، لان الوقت سرقني وانا اصلا لازم انزل الشغل في اقل من 40 دقيقه يعني اروح اكمل شغل. لا ولا يهمك عادي، الوجبات ما فيش اي مشكله يا كابتن والله. يا عم لي فيديو انا لا هو شغال اتكلم اتفضل. لا فيديو. السلام عليكم خوي. شفتوها كم؟ انا عايز افهمك حاجه ان دي حلقه اول مره انزلها وانا بتمرن. نحبك تطلع. السلام عليكم. كده كابتن ياسين على راسي طبعا. كابتن ياسين ده احسن واحد بيعمل لي احلى واحد في النت. ستريتشات مرور. بص والله ظبط معايا كابتن ياسين، الله اكبر عليه، ربنا يخليه يا رب. حبيبي والله مش نخرج ضحكه في مصر. السلام عليكم. حبيبي عليك صدرك هينزل والله لا نزل. طبعا حابب افهمك ان دور المقب مفيش زي ما نقول ايه رول معينه بنمشي عليها، لا احنا بنبدا بعضله كبيره زي الظهر عشان نسخن الجسم كله. انا لعبت حركتين للظهر، حركتين للصدر، حركه باي حركه تراي، شكرا على كده، لان الوقت سرقني زي ما انتم شفتوا، لان اول مره اصور ففي تريكات كتير بتحصل فانا مش مركز لسه اول مره. فزي ما قلت لك انت ممكن تلعب ايه؟ ممكن تلعب 2 ظهر 2 صدر، واحد للكتف الجانبي واحد للكتف الامامي مثلا، واحد باي واحد تراي، 6 حركات شكرا. طبعا سخن كويس قبلها دايناميك ستريتش زي ما انت شفتني، ودلوقتي تروح تنزل تعمل شويه استاتيك ستريتش زي ما انا وريتك يمين شمال، بس مش مهم الاستاتيك دلوقتي، احنا لسه بنسخن مش محتاجين. بس يا وحش، وان شاء الله هنكمل في السلسله دي، وان شاء الله نحاول نعدل كم الغلطات وكم العبث اللي حصل في الفيديو ده، فطبعا غصب عني بس قشطه احنا لسه بنتعلم يعني، فاتس اوكي. يلا اشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله، وزي ما بقول لك دايما خليك يا دكتور صحي خليك ذكي.